الشيرات، كي راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا تشوفوا في هذا الفيديو تكونوا ملاح، صحة جيدة. ونرحب بالمشتركين اللي انضموا عندي، نقول لكم مرحبا بكم وسهلا في قناتكم. ونرحب بالمشتركين صحاب الدار، تحياتي كبيرة ناس تيارت اللي دخلوا عندي بزاف. غادي ندير معكم اليوم تحلية، هذه درت منها التحلية وبقى لي هذا النص، والباقي كانوا يتسحروا به الشيرات، كانوا يتسحروا به الشيرات. قالي هذا النص راح عبد الرحمن شرالي، عندي شيكولا، عندي هذا باش نخدم la crème. قلت له ما يقدنيش نعاون روحي بهذا، راه يبان. راه يبان. نعاون روحي بهذا. هذه هي غادي نديرها في هذا ال plat، ما هذوك كيسان تاع ال flan تاع التحلية، ندير واحد كيما هذا. ونوضي وخواتاتي عيينا اليوم، رانا صايمين وما مش عارف محمد. اليوم 16. اليوم 16، اليوم رانا صايمين 16، ونهار راه عندنا نهار بارد، نهار شتوي. اختي كنت عليا اللوبيا ومطلوعه زلافه وقرب يرواحوا، لا حريره لا طاجين. ما ندير معكم الشوربة اللي بقيتي تاع البارح، وندير برانيه بالدنجال. قالوا لي ولادي عجبتنا ماما، خاطر داك الدنجال نرمده بالخبز يابس ونرمده بالبيض، جا شباب جا مقرمش. وندير معكم السلطة، وندير معاهم نقليهم كاش حاجة، عندي فنفله ولا بطاطا اللي كتبها ربي من بعد تبان. المهم غادي نشارك معكم التحلية، وعندي الدجاجة ثاني نقيها هنايا. شرينا المشتريات نوريهم لكم. لامبه حرقت لي والمركونه، الدور جاي شيرت يا هذا صوالح الكاطو. شريت لامبه هذه هي، وشريت هنايا الراش تاع الكرلو، راه يخرج لي الكرلو من شريت داك الحمى اللي جا، راه يخرج لي الكرلو من البلاكار تاع les blocs، راهم يطلعوا لي من السكالي. تكون ندير نسيق الحالة راهي مغبره. غدوه نشارككم. اليوم مانيش ناجمه، راني عايه على قرزيه، راني عايه الشيرات. ايا وشريت هنايا الجافيل، انا نشري الجافيل، منها جافيل منها اومو، جافيل جيل تروي غاية. وشريت l'acide، باغي نحك معاكم شوية الارضية تاع الدوش تاع التواليت، حاشاكم عزكم الله، تاع الارضية تاع الدوش. وشريت اومو ايزيز، هذا هو اللي كتبه ربي. ونديرو التحلية الاولى باش التحلية تشدنا وتبغي تبرد. هذه هي خواتاتي، هادو كاع الصوالح، اللامبه والرش كاع نديروهم لهي. روحوا تشوفوا معنا الجو كي راه شباب الشيرات. شيرات شوفوا الجو اليوم، الجو راه مشتا شتوي، الجو شتوي تاع لوبيا وعدس. كورانا في الفطر نضربوا فيها قدره لوبيا ولا عدس يا بنيتي. شوفوا شوفوا علامة البرد تاع وقته علامة. الحمد لله على النعمة. صحة رمضانكم، صحة عواشركم. تحياتي كبيرة لحباباتي، dédicace كبيرة لحباباتي صحاب تيارت، سورية، هواريه، سميرة تاع مسرقين، امنا تاع وهران، كاع خواتاتي وخوتي وكاع مصحة فطوركم. ودعوا لخت بنت سورية على الباك. شوفوا الريح علامة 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 برد الحال يا اختي، ما شاء الله، نعمه نعمه نعمه. في la crème تاع التحلية درنا لتر حليب، ودرنا زوج مغارف، مغرف فرينه كبيرة، وثلاث مغارف مايزينا. لتر حليب ومغرف فرينه وثلاث مغارف مايزينا، مغارف كباره تاع الاكل. وغادي ندير معاكم تكون ندوب هذه الفرينة وندوب المايزينا، وندير معاكم مغرف تاع الكاكاو. خلوها مليح تذوب، ونخلطوا كاع هادو الحبيبات، ونزيدوا الكاكاو مغرف، ونزيدوا 5 مغارف سكر ولا 6. اللي تبغيها حلوة ديري حتى 6 حتى 7، اللي تبغيها moyen. انا ما غاديش نديرها بالشونتي الشيرات، باغي نديرها غير بالشيكولا عادي. انا بغيت ندير هذه التحلية تاع ذوق الشيكولا، مش باغي ندخل الشونتي، راهي تجيني حلوة بزاف. وكملت لي شقدنا مع دروك الشيرات، رانا نسلكو ورانا نخمو على الكاطو يا هضره الشيرات، ولا راكم كيفي نتوما تاني. هيا الشيرات كاع ندوبو هادو نعاودو نولو لكم. الشيرات راني صبحت la crème راهي تبرد، دوك نوري لكم كاع المقادير كما قلت لكم. هنا شوفوا الكاطو تاعك في الحليب كيما هكا راكم تشوفوا فيا. dédicace كبيرة لحباباتي خواتاتي اكثرية صحاب تيارت اللي هم عندي بزاف. قلت لكم ما تنسونيش بال partage وعاونوني، بارطاجوا ليكم خواتاتكم صحاباتكم في الفيسبوك. في في التيك توك، في الانستغرام، عاونوني. راكم عارفين اليوم ما درت المشاهدة تاعي راهي طالعه، ما كنتش متهليين فيا. شوفوا غير انا ندير dédicace، كاش وحده youtubeuse دير dédicace؟ غير انا. سميرة تاع مسرقين، ام وانا تاع وهران، ام نسرين، ام سيرين تاع مصغاليم، شيرات سوريا، دعوا لها لبنتها ان شاء الله ربي ينجحها هي والجميع اللي عندها ال sixième، اللي عندها ال BEF، كاع الشيرات. صحة فطوركم، صحة عواشركم. يا درا الشيرات، تبغي ديروا كاطو؟ انا باغي ندير لك تبربي ربي شوية مقروط الكحك. الكحك نبغي بالقهوة كحله، محبين القهوة كحله. الشيرات نقسم هذا دوك كاع نعمره معاكم ونعاودو نولو الشيرات، فهمتوا؟ نعمره كاع معاكم باش الفيديو ما يجيش طويل. شيرات هنا راني دايرة لتر حليب ودرت جوج مغارف كاكاو، خاطر انا ما عنديش الكاكاو داك البني الحامق، عندي الكاكاو هذاك ال clair. لتر حليب ودرت مايزينا، درت مايزينا 3 مغارف كبار، نخدم غير بالمغرف كبيرة الشيلات. لتر حليب و3 مغارف كبار هيا، ودرت مغرف جوج مغارف كاكاو و6 مغارف تاع السكر. هذه هي. ودروك اللي عندها ال flan choco تقدر دير، اللي عندها شيكولا كيما هكا مينا ولا هذيك اوبتيلا ولا نوتيلا، شيكولا اللي عندك في الدار. انا ما شرى لي ولدي هذه مينا وباغي ندير هذه، هذا الياغورت هذا باغي نديره باش يجيني ذوق شباب. ولا عندك flan، انا flan كمل اللي يبقى لي vanille، وال vanille ما يجيش اللي choco، كل ال choco. فهمتوا الشيرات؟ هذه هي خواتاتي. ونخلطو هنايا. مي تبقى لك حبيبات صغار الشيرات ما يروحولكش، ضربيهم بال mixeur، بال mixeur ولا بال batteur باش الحبيبات ما يبقولكش. بصح ضربيهم وهي حامية. انا دربتهم، انا ما عنديش la prise في الكوزينة، درتهم لهي في البيت. فهمتوا الشيرات؟ ها شوفي كي جاتنا كاع. دوك الياغورت كاع ما بغاش يدوبلي، دوك نزيد نديره في النار ونخليه يدوبلي مليح. فهمتوا الشيرات؟ وهنايا رانا كاع فرشنا الكاطو تاعنا. شوفوا كي درت له، كيدير على 3 طبقات، انا باغي ندير على 2 طبقات على حسب الكاطو اللي راه عندي. وكاين اللي عندها الكاطو بزاف ديري كيما نقولوا 3 طبقات. فهمتوا الشيرات؟ الشيرات هذا كي تجي ما خاش تتقال، من بعد مي تجي تدخلوها في الثلاجة تجي تتقال. هذا الياغورت درتها مع التالي، دروك درنا الطبقة الاولى. بسم الله. عيت ما غاية حمد. هي دروك نديرو الطبقة الثانية تاع الكاطو باش الفيديو تاعنا ما يجيناش طويل، بعد نعاودو نولو لكم كيما هكا. حبس كيما هكا ونقعدو درنا الطبقة الاولى تاع الثانية تاع الكاطو. هيا نغطو كاع كيما هكا كما تشوفوا معايا. ودروك ندخلوها في الثلاجة حتى تجبد ليها. كي مقلقة ديرها في congélateur نص ساعة، ما راكيش مقلقة دير خليها ساعة ونص تحتها. فهمتي؟ المهم حتى تجمد باش ديري الشيكولا الفوقانيه. وكاين دير شونتي، كل وحده واللي عندها، كل وحده ومقدورها، كل وحده والتزيين اللي عندها، وكل وحده وبوسطوها الشيلات. فهمتوا حبيباتي حباباتي؟ انا ما عنديش، ما درتش شونتي، ما قدش قادني نشري، غنوخرو في الدراهم تاع الكاطو. والضو تعرفوا مركونا راه جاينا الضو مع فليكسي 3 سنات كملت لي اختي. شا تشوفي؟ قولوا لي راكم كيفي. هذه هي خواتاتي. هيا دروك ندخلوها في الثلاجة ونعاودو نولو لكم. الشيرات هنا نقي الماء، الماء هي هاي نقي في الدجاجة. درت التحلية تاعنا تبرد باش بعد نعاودو نديرولها غير الشيكولا والتزيين. عندي كاوكاو effilé، دروك حوست درت noix de coco، كاوكاو effilé. وانتم اللي عندكم اللوز، les fraises. فهمتوا الشيلات؟ هذه هي. نقي معكم ونعاودو نولو. جيب لي الخال محمد. رانا خرجنا التحلية تاعنا راهي بردت وشدت روحها. شوفوا تلمسوها كيما هكا، تلقيها شاده روحها، ها ما طاشيناش بالصبع. فهمتوا الشيلات؟ هنا بغيت نزوقها عندك ال banane زيدي، عندك les fraises. انا بغيت نزوقها ب noix de coco. انا عبد الرحمن بغى noix de coco، محمد ما يبغيش noix de coco. قال لي ماما هو اللي قال لي الكاوكاو effilé. قال لي ماما نديري لي كاوكاو effilé، ربي يخليه ليا. هو وعبد الرحمن. دعوا لي اللي تبغيني، دعوا لي على وليداتي، ربي يفرحهم. ما عندي والو في الدنيا غير ربي وليداتي. هيا هنا الشيرات، راني ذوبت الشيكولا مينا اللي ذوبتها تاع القلالي، تاع كي قال لك واحد تاع الزروالي. هيا هنا غادي نخلط معاكم ال côté تاع هذا اللي درته في الكريم تاع pâtisserie. غادي نخش مع تجي تعطيك ذوق شباب. وعندك نوتيلا تاع البندق، عندك اللي عند حبيبتي. انا هي كي قال لك الجود بالموجود اللي عندي في الدار، هادو تاع محمد كان ياكلهم، هيا درتهم. فهمتي حبيبتي؟ كيما هكا درت فيها شوية حليب وشوية دهان باش تعطينا. تبغي ديري الدهان ولا تبغي ديري الزيت. انا نبغي البنه تاع الدهان باش تعطينا هذيك اللمعان حبيبتي. دروك كاع نزيدو نخلطوها ونعاود. دروك شدت روحها، هيا ونعاودو نولوكم. الشيكولا خلط مع هذاك كيما شفتوا. دروك نخلوها في الفريجيدير على غرضها، و même temps تبرد وتشد روحها، ومن بعد نديرو التزيين. التزيين اللي عندك noix de coco، عندك ال banane، بال banane تجي شابه، les fraises، كل واحد مقدوره. انا بغاو ولادي بغاوها بالكاوكاو. هيا نعاودو نولو لكم الشيرات. هنا راهي جمدت، راهم دابزين، واحد يقول لك ديرها بال noix de coco، واحد يقول لي محمد بغاها بالكاطو. ها مسكين دق الكاطو، شوفوه بزاف. قلت لهم اني عينه، انا قلت لكم ناكلها غيرها قهوة كحلة. هيا وصح في بلاصة الشامية زلابيه والله ما درت لهمش، ماشي راني عايه. هيا صاي انا نوجدوا حلويات العيد. يا درا بديتو تشرو الشيرات؟ قولوا اش غادي ديروا في التعليقات، صوريه هواريه. هذه هي هكا خلوها تبرد. راني نقلي في الدنجال البرانيه، انا نديرها باش ما تعقنت فيها، باش ما يشربليش الزيت. نديرها في البيض، حبه بيض complet رمده، ونديرها في la chapelure، نديرها كي des escalopes، فهمتوا؟ ها هي. راني نطحن في الحريره وهذيك هي، وشوية سلطة وشوية فلفله وهذيك هي، وصعيب بزاف علينا. بغاوه مقلي مع المسقم. راه هنا راه معروض، دعوا له ربي يجيب له خدمه، راه معروض. قال لي محمد قليه لنا ماشي يحبس ماشي يطفى. لا شفتها فلاش، راه هي قليت لهم تكون ديال السلاطه تاع طفيت. نعاودو نولو لكم. وي ما قديتش. هي الشيرات طاولة 16 نظن ليك محمد 16. نكملوا هنا فيديو ولا ما تبعت؟ انا نسقسي في الشاب تاعي هنا. محمد قال لي جبت الكسرة، قال لي ماما في خاطري فطيره بلا تاي. قلت له ندير لك فطيره درك، بصح لا تاي مور الفطور. قولوا الشيرات كاين اللي يبغي كاروتي، كاين اللي يبغي الدواره، كاين اللي يبغي البوزلو. درت حاجة سلطة ماشي ياكلوها حتى تكملوها. درت الشوربة، درت برانيه بالدنجال وحاجه خفيفة، رانا نخفو كي قال لك واحد غير الصحة والهنا، وكون نهار براك تاع الشيرات، فهمتوا الشيرات؟ والتحليه على ما كثرتوش ماكله باش التحلية ياكلوها مع بوه. ماش صايم هنايا، راه عند صاحبه، راه عارضه صاحبه. وشهيتكم في الجنة ومع السلامة، وصحة سحوركم وصحة رمضانكم، صحة عواشركم، ودعوا لنا ربي ربنا. مع السلامة، فيديو جديد، ابتسامة جديدة، وصحة سحوركم. باي باي. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.